قدومي انا طالع عندي على ال location رايحين عليها انه في مغارة. شو؟ هذا حتى مغارة؟ لا، شو المغارة؟ احكي بابا، بابا احكي. مغارة. مغارة شو؟ ما بتعرف شو يعني مغارة؟ لا. المغارة تكون حفرة بقلب الجبل، بس عميقة كتير كتير كتير، وبفوتوا هيك جواتها، عرفت؟ هاي نحن ال location رايحين على المنطقة، شو اسمه؟ نحن هلا بالوادي. ادم بتعرف كانوا يسكنوا فيها، بتعرف بيقولوا اهل الكهف. من أهل الكهف؟ اشرح له بابا. اشرح لي. يعني كانوا من زمان يفوتوا يسكنوا بقلب المغارة لأنه هي مسكرة، عرفت؟ لأنه كان بالجبال في حيوانات وكذا، يروحوا يتخبوا فيها. مو معقول، مو شايفة بالافلام كرتون ماما؟